مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في فيديو غير اعتيادي اليوم. معناها كيما تشوفوا، وعدتكم انا حتى على الانستغرام، خاصة بعد ما يجوا يشوفوا، معناها يجوا يشوفوا في الهم، يشوفوا في الدمار. تفرجوا ما شاء الله، تفرجوا، فرجت الغبرة. وانا نعرفهم ديما satisfying الفيديوهات هذوما بتاعك اللي تشوف برشا غبرة هكا، من بعد تنظاف before و after وزبي. زيد زيد وريهم، زيد من هنا وريهم شو ما شاء الله، شو الجو، شو الراديتور كيفاش تسد، تبارك الله. معناها ناقصني شوية jour ونجم نحل مرمى بالغبره هذه الكل. هني الولاد تغزر تحسها ولات رمل، ما عادش غبره. ثبت مليح هذيك. donc voilà، معناها في مرحلة اولى لازم نحيو الحاجز الزجاجي هذايا، من بعديك فهمتني باش نغوصوا في الامور هذه. عندنا بعض الادوات، عندنا هذه معناها مغناطيس نتاع غبرة حسب ما مكتوب على الباك نتاعو. عندنا هذايا تعرفوه شكون، مش لازم نسميه لكم. عندنا فرشاة اسنان، فهمتني، ex فرشاة اسنان تويكا تقاعدت معناها ولات تعمل في مهام اخرى. هذه نتاع اللي نقبوا بها على الديناصورات، عرفتهم. تويكا نبداو النقب. خلينا نبداو في مرحلة اولى، كما قلت الزجاج هذا يجب التخلص منه. قاعد توري فيهم في الموضة اللي لابسها في ساقية ولا ظاهر الموضة ولا؟ yes. هذا يا شباب شريته، معناها الحذاء هذايا عنده 4 سنين على اساس باش نستعمل. يا اخي بصراحة عمري ما لبسته في حياتي، وعندي تويكا شهرين بلا شلاكه. donc قلت تعرفش كيفاه، جبتوا اخبار باهي، قلت له bro والله جبتك خبار رينيك في الراس، تم ترقيتك الى منصب شلاكه. donc باش نستعملوا في مرحلة اولى شباب السلاح الفتاك هذا اللي من شأنه انه يتخلص يعني من اغلب الغبرات اللي خلينا نقول اللي شخصيتهم مش قويه، اللي مش فهمتني، اللي مش راكزين. donc هات نبداو. هذا في مرحلة اولى كما تشوفوا معناها ما نقصش برشا الحق، يعني كان ثبتوا لهنا هذا كل مازال شاد روحه. هذه الغبرة معناها تنجم تقول علي بن غذاهم تاع الغبار، فهمتني، اللي شاده روحها مقاومه، تبارك الله. هات ننتزعوا في مرحلة اولى يعني ال graphic card. شد روحك على شوية باش يقع تنظيفها على حده هذه. يعني ال vis الاول قدام ال vis هم واحد اثنين اثنين كاو زبور، هذاكم اثنين، هاكم غادي باش ما نساوهمش. ولنا تو شباب فما حاجة لنا لازمك تنزل عليها باش تنجم تستخرج يعني البطاقة متاعك. والمشكلة كما تشوفوا ضيقة شوية معناها. voilà، juste شوية قوة برك به. donc ترى نقيو نظرة. bon ال radiateur جو باهي، من في برشا غبرة، juste شوية غبار من هنا من الفوق اللي هي حكاية فارغة. معناها نستعملوا كما حدثكم مغناطيس الغبار هذايا، تبارك الله عليه، ما نفذلكش. الغبرة تنجذب له كما بنات ال lycée ينجذبوا الفريرات يبداو راكبين على موتور بلاش ال cache نتاعها، لازم الخيوط الكل زاد كابلوات يكونوا ظاهرين، كل كابل يزيدك 5% chance باش تركح معناها بنت نتاع deuxième année. طب نرجعوا لها من بعد هذه نخبوها. يلور عندنا السطح هذايا نتاع ال PSU، يعني مش حاجة كبيرة كما نشوفوا، c'est bon تفضل تقريبا. باهي تويك الولاد اللي بيه الفايدة الوحشة نتاع الغبرة هو الشيء هذايا. انا نخمم في حاجتين الولاد، يا اما نخرجوه بكله الرادياتور هذايا، والا juste نحيو المراوح كهو نتاعو. شنو تقولوا نتوما؟ شنو رايكم اللوطه؟ اكتبوا اللوطه في الكومنتات الراي نتاعكم. وبرجولية اي انسان كتب راي في الكومنتات ينحي ال subscribe direct، على خاطر تعرف اللي رايك موش باش ياثر على حاجة صارت في الماضي. انا من رايي الرجل نحيو المراوح برك. علاش سي فؤاد الباجي؟ خاطر الغبرة اغلبيتها كما تشوفوا موجودة لهنا ما بين المروحة وال radiateur. donc كي باش نحيو الرادياتور الكل خرينا فيه، ما عملنا حتى شيء. والشيء هذا بالطبيعة باش يسهل لنا عملية التنظيف نتاع المراوح، surtout من الداخل. معناها كان تجيو تشوفوا من هنا ما تحشموش، يجيو تشوفوا من هنا من الداخل. اجا طلع راسك شوية خويا، هكا من الداخل ريت غادي، زيد اقرب اكثر شوية، هيك صحيت ريت معناها في وسط في الوجه التالاني نتاع المروحة هذيك، الزعانف نتاع هكا يسموهم الزعانف نتاع المروحة، ال propellers. الزعانف نتاع حيوانات هذه اسماك. ظهر الجوانح نتاعها مروحة. الزعانف ذر نتاع اسماك هذه. الاسماك يتنفسوا من الشيء هذاك ظهر. ايه، هذاك مخيشيم اسمه. اه OK. الزعانف يظهر لي هما نتاع اليدين نتاع الاسماك هذاك. حسرة على الايقاظ العلمي. كما تشوفوا المراوح معناها بدت ثقتهم في نفسهم تتزعزع، ما عادش شادين بلايصهم كما نشوفوا بالضبط. مازال vis اخير، بدا ينهار الشيء. وهما déjà المراوح مشدودين كابلوات في بعضهم نتاع، يا رسول الله، نتاع ضوء، ما ريتوهم نتاع الضوء. باهي، هات خلينا نحاولوا نفهموا تو كيف على الزب تناكت امها. كانوا منظمين محلاهم الكابلوات، يظهر تو باش تراسيلي انا نعاود يا رسول بشوية بخلاف الكابلوات. شو كل هم الزب، شو كل منظر. ترجع تفرجك الوضع. باهي، المراوح من التالي نلقيو نظرة على الحال القحبة نتاعهم. شو الحال، يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والله overwhelming الشيء، ما نكذبش عليكم. باهي، منين باش نبدا انا توي؟ كنتصور نبدا عن طريق اني نحط السشوار من التالي باش الهواء يخرج هكا، و en parallèle نبدا نبربش معناها بالفرشات نتاعي كيما نشوفوا مع بعضنا. ترى نجربوا فرشاة تنقيب على الاثار هذيا، مش خايبة. ترى فرشاة الاسنان تاع التنقيب خير ظهرت لي. يلا يا رسول الله يا رسول الله. تفرج عينة يعني شباب من الآثار ما شاء الله. نجم نقول بكل ثقة في النفس أنه 80% من الغبرة تنحات لي في PC تويكا. ما نعرفش عليكم لكني راضي بالشكل نتاع الرادياتور. ننتقل للمراوح نتاعنا تويكا. حرفة يدوية ذي لازمها شوية صبر يعني. فرق قداش فما غبرة هنا، والمشكلة معناها الغبرة اللي موجودة لنا هي أخي بغبرة، خاطر المروحة معناها هذه ال partie الحادة ال edge هذه، فهمتني، هي اللي تذبح الهواء كما نقولوا، هي اللي تقص الهواء، فهمتني، وتفرسيه انه يدخل الداخل ويخرج من هنا. donc اذا كان ال edge نتاعك فيها الشيء هذايا، فهمتني، عملية قصان الهواء كما نقولوا ما عادش باش تكون efficient برشا، وباش يولي برشا turbulence معناها في الهواء اللي قاعد يتعدى من وراء المروحة للرادياتور، اللي هي حاجة مش efficient، فهمتني. اش قال لكم شباب؟ انا راضي على المروحة. قارنها بالثاني. نوريهم before و after. نقارنوا يا اللور before و after. كما شايفين مشهد امامي. لا لا تبارك الله، لا فرق كبير، لا تبارك الله. المشكلة والحشوه الاكبر هي من بعد كيفاش باش ننظمهم المراوح هذا، ما عادش نذكر انا اللي من الفوق وانا اللي من اللوطه، وكما شايفين فما كابلوات، donc باش تكون مقرفة الحكاية. اما كما في الحياة معناها واحدة واحدة، كل مشكلة على حده كما نقولوا، one problem at a time. حاولوا ما نستبقوش الامور، فهمتي، باش تقعد تخمم خاطر مخك باش يتعب وكذا، كانك معناها عمرك 11 سنة ومن توا تخمم في العرس وفي الصغار وفي مشاريع. مازال بكري الزبي، مازال بكري. donc voilà هذه والله ما شاء الله ال brush هذه يا شباب نتاع التنقيب على الاثار، تو فهمت علاش استعملوها باش نقبوا بها على الاثار، ترحمش خاطر الحق. من قبل كنت ديما نستعمل في ال brosse à dents، كانت ياسر تطول العملية. اعذر ال cameraman نتاعي كح شوية، مسالش مش مشكل، تنحولوا $10 ونخلصوا عليها الفازة. لا. وين ننصحكم شباب انكم تعملوا معناها الشيء هذا للحواسيب نتاعكم، الكمبيوترات نتاعكم، مرة في العويم مسالش تحل معناها تكتشف القطايع اللي موجود داخل، تنظفهم. فهمتني؟ ال pâte thermique زاد ماذا بيك تبدلها، يظهر لي كل عامين ولا اللي هو نتاع ال cooler نتاع ال CPU. ما تخافوش الاولاد، معناها ما تحسيش حاجة معقدة برشا ولازمك تكون قحبون و ingénieur كيفي انا باش تفهم. لا لا لا، انا فهمت. لا، من وقتاش نصنع في الكمبيوترات نتاعي؟ من عام 2000، وقتاش؟ 2017. احنا من وقت 2017، ملي تعرفت على المدام، فهمتني؟ وانا كل كمبيوتر نصنعه وحدي، فيها حتى شيء حكاية فارغة الاولاد. déjà ثم حتى الفيديو الاول هاكا موجود لنا، تلقاوه من فوق على كيفاش، من فوق على اليمين normalement، يعني فوق على اليمين، نتاع مصانع عملاقه، vlog، bon مش vlog، فيديو نتاع كيفاش نصنع في ال PC الاول نتاعي، فهمتني؟ هاي الضربة بالسشوار تويك باش نحيو معناها الغبرة هذه كل اللي باش تطير في الهواء وباش تعاود تقعد على ال PC في نهاية الأمر. أكثر حاجة نشيخ عليها تاخذ مرحة وتحط سشوار عليها وتولي تدور المروحة. ولا جويز زاد تويك المريوحة الصغيرة هذه لهني، déjà بال séchoir يظهر ثم برشا غبرة تنحى منها، اما quand même نعطوها حقها. المروحة هذه قال لك تبرد ال VRMs هذوما اللي هما تحت ال heat sinks هذوما. كلام ياسر صعيب وتكنيك على مخاخكم، ما يسالش، معناها قول ويا يحسبوا رواحكم فاهمين وزبي، تحشموش رواحكم. حلوة ها؟ عرفت. ذا اللي هذي لا داري مازال كنت خاين، مازال عليك البلاستيك نتاع جديدة. مش مشكل. والله في نفس الوقت كنت باش نفرح ونكرز كان جات البلاستيكه مازالت لهنا، خاطر باش نحس روحي كيما عرفت كل الناس اللي يشريوا كرهبه ويقعد الكراسي نتاعها الكل بك البلاستيك هذاك عام، كنت نحي زكم. علاش كل ما ندخل في زكم الكرهبه نتاعك، فهمتني، نبدا نتلبط فك الوشاح البلاستيكي نتاعك؟ فهمنا اللي كرهبتك جديده، زبي نحي زكم. طويك يا شباب باش نحلوا البازل نتاعنا. البازل نتاعنا انه اناهي المروحة اللي باش تجي من الفوق و l'orientation نتاعهم والى اخره. باهي، منين نبداو؟ الزبي فما حاجة تملصت من هنا. donc هذايا حسب ما نذكر هو الكابل نتاع ال RGB، وهذا I'm guessing هو الكابل نتاع ال power. باهي، donc لازمني تويكا نلقى الفيشه اللي تدخل لهني، اللي هي باش تكون هي هذه الكابل اللي حكيت لكم عليه اللي يركب مع هذه. donc sûrement هذه الفوقانيه لازم تكون، هذه باش تركب somewhat like this، واللي تحتها باش تكون هذه الثانيه، بحكم انه الكابل هذا قصير impossible هذه تكون الثالثه. donc هذه الثانيه. نبداو نركبوا المروحة الاولى ساعه، مادام تفاهمنا، فهمتني، توصلنا ال deal معاها اللي هي باش تشد البلاصة الفوقانيه هذه. تحسني قحبون باليونيتات هابطين هكا شويه، تعطي فيا الثقه، معناها حتى كان عندي حتى زكم خبره، ما عندي حتى زكم خبره، فهمتني؟ وديما كي تركب المراوح شباب لازمك تركب les vis في ال diagonale، معناها مثلا 1 2 3 4، ما تعملش 1 2 3 4. وهذيك حاجة مهمة برشا surtout لنا على ال pâte thermique باش تتقسم على أكثر طريقة متساوية. كيفاش قلنا هذا الثاني قلنا. اللي حبلة قصير. بصراحة ما يخيبش الراديتور هذايا، معناها ما تسمعش صوته الجملة الجملة، بالرغم اللي case محلول. معناها من les désavantages نتاع انه case محلول كما قلت لكم، اولا هو الغبرة ياسر تدخل PC، وثانيا الاصوات نتاع المراوح، فهمتني؟ ما فماش برشا حواجز فيزيائية جسدية كما نقولوا تمنعهم ولا تحصر الموجات الصوتية وتمنعهم من انهم يدربكوا على الطبلة نتاع وذنك. برشا هذا الكابل اللي لازم يركب طويكة هكا. ثم ساهل العملية، فما flèche من هنا و flèche غادي، تحط فلاشات في بعضهم. كان لعبت زكم ليجو وانت فرخ نتصورك تنجم تقدها الحكاية ذي. كعبة تسك كما يقول الألمان، تسك. لا هذا زاد كعبة تسك أخرى لازم تصير لنا. لا تسك الثانية صارت. تويك juste كابلوات هذوما. تحس هذه يمكن كانت رابطتهم مع بعضهم ولا حاجه. الزب يشد بلاصتك عاد، قلت لك تسك يا bro، تعرفش معناها بالالمان تسك، شد بلاصتو. به، كل شيء راكح تويك، كل شيء شاد بلاصتو، تبقى juste شوية cable management، معناها كيما قلت لكم كيفاش باش الكابلوات هذوما ما يقعدوش كل مصارن. يجاو عنده طلة تويك كيفاش ولا بلاش غبره. كا تويكا ما بقى كان انه نرجعوا يعني ال carte graphique نتاعنا. تويكا اش مازال؟ الفيسات هذوما باش يكملوا يركبوا، البلاره نتاع ال PC باش نعملها مسحه، معناها بك شو اسمه نتاع البلار هذاك وزبي ووب يعاود يشد بلاصتو والسلام عليكم. normalement هذا الكابل نتاع ال power. كيفاش فيشات اخرين كالعادة للتخلص يعني من البصمات وكل ما يعيق، فهمتني، خروج الفوتونات من الكمبيوتر نتاعنا باش ترتد معناها على القرنيه نتاعك، الشبكيه plutôt نتاعك. اصبر، حاجة تطيح تتكسر تويك البلاره. باش نولي فك ال feu rouge نتاع المرسى ندور بهذيا وننقز على العباد، نبدا نغسلهم في كراهبهم بلا ما حتى حد يطلب من زبي الخدمة هذيا. قال شنو باش نلم ركوبي باش نروح القصرين ولا درا شنو، وانا باش نمشي نبلع بيهم بعد في جبل الاحمر. donc voilà، معناها كيكا apparemment اكتملت الزجاجة نتاعنا. كملت ركبت الفيسات نتاع المروحه، مازال كان البلاره تعاود ترجع تشد بلاصتها هذيك، وخدموا الكمبيوتر ونحطوا اضواء وزيبي وفازات من هكا، فهمت علاه، و normalement يكتمل معناها الوثائقي هذا. juste خليه تويك نعاود نصب ال logiciel اللي يخدم الاضواء والفازات هذوما الكل، خاطر من قبل كانوا يخدموا هما، اما في الليل تبدا الدنيا كل ظلمه وكان هما يشعلوا، تبدا انت متكي من غادي هو في زقم وجهك direct، ياسر تحسوا الضوء يولي envahissant. حلوة الكلمة هذه. شو اسمه هو ال programme؟ Asus RGB control، ترى يلا اسمه Asus Aura. فضحت روحي والله الولاد مرة في stream نحكي لهم في كلمة aura هذه انا ننطق فيها aura، نعرفش دراوين سمعت زقكم هكا هكاك ولا هكا تطق الولاد وزبد شنو في الاخر ما طلعش. و voilà شباب، donc كما شايفين يعني هذه النتيجة النهائية كما تشوفوا، تبارك الله، لمعان، نظافة، لمعان، الوان، اشكال، احجام، كما شايفين كل شيء متوفر لهنا، فهمتني؟ و voilà مازال juste شوية من الكابلوات معناها تكك نرفقوهم شويه. ما الحاجة الباهيه انه ال tempered glass هذايا ما يوريش كل شيء 100%، donc تغزروا لهم معناها يجي شوف حتى تغزر الكابلوات من هنا ومن بعد تجي تغزروا لهم البلار، تحس البلار ينقص شوية ولا كيفاش. ما تشوف. voilà هذا هو كان الفيديو نتاعنا، ان شاء الله تكونوا عملتوا جو واستمتعتوا و voilà، نشوفكم في الفيديو القادم ويدكم في الزبي. bye bye.